النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وصلحاء أمته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم
الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الكل صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله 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 والحبيب الذي ترجى شفاعته